النهار هذا غادي نلخصو النقاش ديالنا في ثلاثه ديال المحاور. المحور الاول البنيه التحتيه، الثاني الامكانيات الماديه، والثالثان فيها كما قلنا نتائج كارثيه ديال الفريق التحرير للنظر. نتكلموا على كما قلنا نبداو البنيه التحتيه ديال الإكراهات اللي كنعيشوهم خاصة في الأيام ديال التدريب والملاعب والمقابلات اللي كنجريوهم مقابلات رسمية. آخرها اللي جرينا يوم السبت يوم 20 نوفمبر ملعب كما نقولوا في مدينة درويش خارج عمالة النظر بعمالة درويش. الاختيار ديالنا كان اختيار خاطئ حسب النتيجة اللي حصلناها هي ثلاثة أهداف لا شيء. النتيجة هذه أنا ملي راني كنسير ولا كنشرب على فريق التحرية ديال النظر ما نهزكش لهم النتيجة هذه 3-0. النتيجة اللي داخليا كتزعزع شوية النفسية لا ديال المسير ولا ديال اللاعب. اخر نتيجه نهزونا بها 3-1 مع النقص الكبير هذه واحد السنين. النظره اللي كانت الارضيه ديال الملعب غير صالحه بالمدينه النظر، ولكن 3 أهداف ل0 كندقوا لنا قوس الخطر ما يخص النتائج. العميد الارضيه داير عليك واحد الدور. اليوم كندربوا في ملعب بلدي بدون خاصة دابا حنا مقبلين على فصل الشتاء، اللعابة كيلبسوا في الملعب. دابا فصل الشتاء راه حاجة أخرى، هذا مستودع ضروري ودوش ما كاينش واحد الضريبة اليومية 300 درهم يوميا. اليوم مع شوف الدراري يترينوا مع النهار فاجئنا بالإغلاق الملعب، وكاين واحد الإعلان ديال المجلس البلدي كيقولوا لك اودي راه الملعب غادي يتغلق الى يوم اتمام الاشغال المتواجده داخل الملعب، اي حتى يبنوا لي تريبي. واول واحد كنتصل به بمدير الملعب وهذا واش قرار قال لك راه ماشي قرار اعلان، ولكن مصطفى بزبور صر على اغلاق الملعب لان الاعلان ذاك ما فيه لا تاريخ ديال الاغلاق ولا توقيع ديال الاعلان ولا المسؤول اللي غادي يمشيو عند اللي وقع على الاخر. دار اعلان بالمجلس البلدي وما توقعش، ما كاينش فيه التاريخ ديال الاغلاق. مع 12 اتصلت مع السيد الباشا خبرته بالنتيجه، ثم اتصل مع السيد رئيس المجلس البلدي، وفي اخر المطاف تم فتح الملعب والفريق جرى التدريب ديالو مع بدايه من واحده زوال. نزيدو مع من بعد وصل الخبر كيقول لك بان دابا الفتحه غادي مستقبلا غتكون عند 2 حصص ديال التدريب في اسبوع في الملعب البلدي، و4 ديال او 2 حصص ولا 3 حصص واحد الاخرين باش ندبروا الامور ديالنا في غادي نديرو واقع. وكما قلنا هذا اولا نفسانيا كيلعب واحد مشكل كبير عند النفسيه ديال اللاعب، خاصة الا كان اللاعب كيلبس كيحط القسوه ديالو في الملعب ويدخل ومن بعد الساق ديالو بالعاقه ديالو كيمشي يخرج برا. هذا مشكل كبير، خاصة كما قلت حنا مقبلين على فصل الشتاء. هذا بحد ذاته راه واحد عائق على النفسيه ديال اللاعب راه كتسنى منه المضغوط ديال اخر الاسبوع. حنا درنا الطلب للمجلس البلدي درويش، كنشكروه على الاقل على الاستضافه ديالو، على المعامله ديالو، السياره الاسعاف اللي قدمها لنا. ما نقرب
تاع مسائل تنظيميه واداريه 10 على 10، بصح النتيجه 0 على 10. بما أن شفت انا نقولوا الحقيقه، بما أن شفت اللعابه ديالنا نفسانيين ما استطاعوش عندنا الاسبوع المقبل عندنا الملعب ندخلوا نهار ماركي. انا بان لي الملعب ديال بلديه درويش ولينا حنايا كنلعبوا في ملعب محايد، يكون لي الحضور متساويه ولا ربما زياده، لان فاش الحضور متساويه كتلعب في الانطلاق المركز، سيتادير الجمهور ما كيساعدش حتى حاجه ما كتعاون. والى واحد الساعه ونص الناس ديال الدريوش والناس اللي جايين يتفرجوا كيدعموا الفريق الزائر وحتى الفريق في القريه ديال المغرب. وبالتالي تشاورت مع بعض الاخوان والطاقم التقني، فضلنا والله ما نقربوا بعد المسافه ديال الملعب السنوات، خدينا فيه نتائج ايجابيه رغم الارضيه الصلبه ولا العامل الارضيه ولكن انا في هذه الساعه هذه لعبنا 8 ديال الدورات على 6 ديال النقاط. راه الوضع جد كارثي. راه دابا خصنا على الاقل في لالي الذهاب على الاقل نحصلوا على 17 نقطه من اجل البقاء. هذه حقنا 6 ديال النقاط في 8 ديال الدورات، وباقي لنا 7 ديال الدورات خصنا فيهم 11 نقطه. النفسيه والحاله اللي كاينه في هذا الفريق، الحاله اللي انا شخصيا ما كنطمئنش عليها، خاصه الدوره ديال الوقف ديال الدوزيام ميركاتو في حتى 1 في 2016 عندنا شهر 10 خصنا نسيروها، خصنا نعرفوا كيف نتعاملوا مع الوقت، خصنا نعرفوا كيف نتعاملوا مع اللاعبين، خصنا نحلوا فيها الأهداف، ولكن العمل الجماعي ديال المكتب المسير لا مع الإكراهات اللي كاينين دابا، مع الإكراهات المادية اللي غادي نكونوا دابا نناقشوها، الوضع كندير علامة استفهام. شنو الإكراهات المادية؟ من بداية الموسم إلى يومنا هذا توصلنا بكمية الدرهم لا بروميير ترونش ديال الجامعة الملكية المغربية لكرة القدم. هذا هو الدخل الرسمي للفريق القرية ديال المغرب، باستثناء ديال الخيارات ديال أعضاء المكتب، باستثناء مساهمات بعض أعضاء المكتب الجول. أنا كنت نعاود أن أي واحد كيجي يسير في فريق القرية ديال المغرب يدخل إلا واحد يدي فاتورة من بداية ديال الخيارات ديالو إلى نهاية الموسم، لكن في غياب هداك القرار، في غياب المؤسسات الاقتصادية اللي كتساهم في القرية المغربية، في غياب المنح السنة هذه المنحة ديال المجلس الإقليمي ما توصلنا ب0 سنتيم. المنحة اللي توصلنا بها هي المنحة ديال الجامعة والمنحة ديال المجلس البلدي 140,000 درهم. كتعرفوا بلي وفاق بوزنيقة السنة هذا الأسبوع هذا دارت اعتذار. علاش دارت اعتذار؟ كانت كتوصل 240 مليون 220 مليون، قلصوها لها 100 مليون، وما قبلوش الأعضاء ديال المكتب ديالهم داروا اعتذار من بوزنيقة المحمدية. وما بالكم من ناظور المحمدية ولا من ناظور الدارية؟ 100 مليون ديال الاعتذار، حنا 140,000 درهم مقابلينها وكناخذوها حتى آخر السنة. سميتو دابا حنا عندنا إكراهات أجور لاعبين، إكراهات السير اليومي، المصاريف اليومية اللي
داخل واحد 1500 درهم. عندنا اكراهات ديال الكراء ديال اللاعبين وزيد اكراهات ديال الجمله ديال التنقلات ولا على الاقل خصنا واحد الميزانيه اللي غادي تكون 1,800,000 درهم باش نضمنوا البقاء على حساب النيفو مستوى اللي ولات دابا التسيير ديال الهواد. نشوفوا الهواد جميع الفرق الهواد اللي كننافسوا معاهم دابا عندهم مداخل ديال الجماعات المحليه ديالهم وديال مرتفعه جدا. على سبيل المثال ناخذ الجاره ديال الاتحاد الاسلامي الجديد عندها 1,000,000 درهم من المجلس الحضري ديال وجده. وعندهم حنا كنلعبوا في نفس القسم في الرياضي النظري للاتحاد الاسلامي الجديد. مجلس الجهه السنه الماضيه في الرياضي النظري خدا 50,000 درهم والاتحاد الاسلامي الجديد خدا 200,000 درهم. علاش؟ تمثيليه الدفاع عن الفريق كانت ممثلين ديال الجهه الشرقيه، كان الدفاع عن الفريق دفاع ضعيف. لولا انما عامين 3 سنين ما وصلناش بالمداخل ديال الجهه الشرقيه، لولا ما دخلناش عيط للسي دريس العائلي ديالو سي جواله، هو اللي حن على الفريق وعطانا 50,000 درهم. كنعرف ان الفراقي كيلعبوا في الدرجه الخامسه في المناطق ماشي الناظور، في المناطق ديال الريف كتلعب في 5 ديفيزيون العصبه خداو 100,000 درهم. انا ما غادي نذكر السميه ديالو نقول لكم ديرها، ولكن انا عندي مصدر موضوع هذا نجح في حق فريق الرياضي الناظور من الجهه الشرقيه المجلس الاقليمي بدون سنتيم. توصلنا تكلمنا ديال مرارا ذكرا على المنحه هذه مع السيد العامل كيقول لك دير عندنا العجز في المنحه. انا كنتفاجئ لماذا هذا العجز، لماذا هذا الشح في حق سميتو الرياضه في مدينه الناظور. كنمشيو لتاونان ولا نمشيو لاي اقليم. دابا كنشوف سيدي قاسم كيسيرها عميل كيسير سيدي قاسم وداير لها منحه ديال الفوز اللاعب 4,000 درهم. 20 لاعب كتدربها في 4,000 درهم كتعطيك 80,000 درهم، وزيد لها مدربين هي 100,000 درهم في الاسبوع كتعطى من عماله سيدي قاسم الفريق ديالو. ما خداوش منحة الجامعة، ما خداوش منحة الجامعة لأن عندهم لجنة مؤقتة. ما عندهمش مكتب، ما عندهمش لجنة، عندهم مكتب ديال لجنة مؤقتة. لجنة مؤقتة كيسيرها مندوب الشباب والرياضة ومع 2 ديال الأعضاء والعامل كيشرف على التسيير على أن سميتو التدبير المال للفريق. شي عامل ولد المنطقة. أنا كنتكلم على عامل ليس عامل ولد المنطقة ولا لا، عامل ممثل ديال مساعد الجنابة في الإقليم ديال سيدي قاسم. سميتو أنا أزيد من سنة ونحو راسي مرارا وتكرارا عمالة الناظور إلى يومنا هذا بدون جواب. وعود كاينة ولكن إلى متى؟ أنا لست ومكتب فريق الرياضي الناظوري لا في العون ديالو ماشي هو المسؤول عن الفريق ديال، لأن كاين فريق واحد اللي كيلعب في المجموعة الوطنية أولى هو وفريق الرياضي الناظوري ممثل هذا المنطقة هذه. ما نكروش ماشي فريق خوت في المدينة كبير علينا غادي نحترموا السلم ديال الفروع، ولكن فريق واحد في المدينة في المجموعة الوطنية الأولى هو يعاني جميع كما نقولوا لا في البنية التحتية ولا في الممارسة ولا في الإمكانيات المادية، والإرساليات كنديروها أسبوعية. ولكن الوعود حنا عينا بالوعود لأن دابا بغينا نلبسوا واحد الواقع واحد ملموس، لأن لعب السوق جاي على سميتو النتائج ما حالفوناش، ولكن دابا اجره ديال اللاعب ما كايناش، النتائج ما كايناش، دابا خصنا ننزلو يدينا. انا نعطيك مثال بلا انا في العمل ديالي هجموا عليا 7 ديال اللعابه قلبوا الا نلقوا في
تعاون اللاعب اللي عنده 26 ولا 24 عام ولا 29 عام ما عندوش حتى درهم ولا حتى 1000 فرنك في الجيب ديالو باش غيتقهوى. هذا كنعتبروه هذا الانسان اللي غيعكس تعود عليه يعطيك نتيجه. النتيجه راه كتعطى لاعب يكون عنده استقرار ذهني ونفسي وبدني، وتكون عنده بزاف ديال الحوايج باش تسنى منه النتيجه. الحوايج الا ما توفروش راه كنلعبوا او هازار، نقدر نصيبو نقدر نخطئو. دابا الا جينا نقارنوا راسنا راه الا ما حققناش النقاط في هذا كما نقولوا في هذه المده الزمنيه ديال الذهب راه في الايام راه غادي تصعب علينا الامور، لان اي فريق كتشوف عنده المنحه ديالو مرتفعه. تمشي لمارتين كتلقى بالنسبه للدول عندها 900,000 درهم. داونانت درت لنا حساب عندهم 1,400,000 ما بين المجالس المنتخبات ديالها كتعطي 1,400,000 درهم. كتلقى استاد ماروكان عندها نادي، كتلقى بوزديقه اللي دارت فورفي عندها 1,000,000 درهم، كتلقى المغرب عندها 100 مليون والرئيس ديالها هو اللي رئيس البلديه ورئيس ديال الفريق كيعطي 1,000,000 درهم. كتلقى وجده 1,000,000 درهم. كتلقى جميع الفروق باستثناء حنا كنطالبوا برفع السقف، لان السنه الماضيه مع المجلس السابق مع السيد الرئيس السابق طارق يحيى درنا مع اجتماع ديال الفرق الرياضيه وعدنا برفع المنحه ديال الفتح الرياضي النظري الى 350,000 درهم، ولكن كانت وعود ما تحققش. 350,000 درهم وزينا 250,000 درهم، وفي التالي استقرت 140,000 درهم. هاد 140,000 درهم شكون هذا اللي دار هاد 140,000 درهم؟ الرئيس قبل من طارق يحيى السيد مصطفى الزفار الله يرحمه هو اللي حق لنا 140,000 درهم ومازال مستقره 140,000 درهم. الامور تبدلات في الرياضه، ولكن حنا دابا حنايا كنطالبوا. انا كنعرف رئيس مجلس البلدي الحالي انسان رياضي شاب كيعيش في الملاعب، كيعرف القيمه ديال كره القدم، كيعرف الامكانيات ديال الفريق، كيعرف الوضعيه الحاليه. كنطلبوا منه يرفع المستوى ديال البناء ويرفع، يحاول يدبر حلول ارضيه البنيه التحتيه للفرق الرياضيه، ويحاول يدير مجهود. التواصل راه مهم، لقاءات مهمه، الحلول ربما يلقاو شي ارضيه ولا يلقاو شي مداخل قرار للفريق ولقاو شي سبل، لان دابا باش تطلع من قسم لقسم راه من المستحيلات، راه صعيبه باش تطلع، ولكن باش غننزلوا راه طبيعي غننزلوا، ولكن كناو هذه فقط ديال المدينه كنخرجوا بواحد الشعار كنمثلوا فريق فتح الرياضي النظري كيمثل فريق ديال المدينه ككل، كيمثل الصوره ديال المدينه وكيمثل الوجه ديال المدينه، راه ماشي ديالي ولا ديال سيدي زيتي ولا ديال العبقاد الشامي ولا ديال رشيد الصبار، راه حنا كنسيروا ربما غدا غادي يمشي ولا اليوم غادي يمشي، ولكن الفريق فتح الرياضي النظري كيبقى واحد الصوره ديال المدينه خصنا نعطيها نخليو لها واحد الصوره مشرفه، لان ملي كنخرجوا للدار البيضاء ولا للرباط ما كنقولوش ندير رمضاني جاو ولا ممكن ديال يوسف الراشدي ولا السي الشامي ولا السي العلالي ولا راه كيجي فريق رياضي النظري الصوره ديالو الا كان في الهندام ديالو في المستوى، الا كان في الترونسبور ديالو في المستوى، كتعتبر سفير ديال مدينه النظور. حنا وديك الاقليم ديال النظور، وحنا كنعيشوا في المجموعه الوطنيه اولى هو الا شدينا موجده طنجه جميع الفرق كتلعب في المجموعه الوطنيه النخبه بريمير ديفيزيون. كنشوف طنجه مشات هذا السبت نهار الحد الوداد البيضاء ب 10,000
10,000 إلا درنا لهم يخسروا غير 200 درهم. الشخص كتعطيك 2 مليون درهم اللي تصرفت في الدار البيضاء. راه الرياضه راه اقتصاد، راه مداخل، راه تواصل، راه ثقافه، راه بنيه تحتيه، راه بزاف ديال العوامل كتشبهوا كرة القدم. انا سادين على رسالنا عايشين في واحد الوضعيه مزريه كنشوفوا كرة القدم الا راه زايده. اللي كنتكلموا على كرة القدم كنقارنوها لا خصنا عندنا مشكل هنا كرة القدم راه غير زياده، ولكن الواقع كنلمسوه وكنعيشوه حنا اللي حنا في الميدان. حنا دابا عندنا مشكل عويص وخصنا ندبروا فيه. كما قلت انا مسؤولا، انا درت اللي قدرت عليه. المرء فوق طاقته لا يلام. درنا مجهود اخوان، كل واحد دار على حسب المستطاع ديالو، على حسب القدره ديالو، ولكن دابا كنشوفوا في المغرب كامل كره كتهتم بها المجالس المنتخبه، السلطات المحليه، الاقليميه، الجهويه. دابا كاينه الجهه الشرقيه عندنا فيها حق لان كاينه ميزانيه. حنا الناس اللي راهم ديالنا المنتخبون اللي عندنا في الجهه الشرقيه ماذا بينا يدافعوا على الحق ديال الفتح الرياضي الناظوري. الجوج البلدي راه عندنا دابا الاخوان اعضاء وكيسيروا كيتصرفوا من جيوبهم. ماذا بينا يدافعوا على الفتح الرياضي الناظوري. ماذا بينا يبقى واحد الخارجه من اجل استمراريه سير فريق الفتح الرياضي الناظوري. الا كنت انا مشكل ولا اي شخص مشكل راه غادي يتحد، ولكن الفتح الرياضي الناظوري كيبقى للجميع وللمدينه. وكنا نلقاو واحد الصيغه معقوله باش نستمروا في الحياه بهذا الطريق هذا ونزيدوا قدام وما نرجعوش له. استسمح الى نتكلم بزاف لان بزاف ديال الهضره بزاف نلخصوها في قضيه الواقع. ولكن نكمل لكم ماشي تراجعا مني، ولكن وصلت واحد لافاساد سي واحد لا ليميت ديال لا فاتيك مورال، لا فاتيك اي حاجه الا ما تزادش الخدمه راه كتركيلي اون لاريير. دابا حسيت انا براسي بدينا ريكيلي اون لاريير. الا كان شي دفع القدام حنا موجودين، الا غادي نرجعوا واحد الحاجه بنيناها حنا نهدموها من الاحسن نخليوها تما ونمشيو بحالنا. هذا هو المقترح اللي كنقترح انا وانتم كاعضاء كمكونه. كاين الناس اللي جاوا هذه السنه هذا واحد الشحنه بواحد القدره باش غادي نستمروا. نشوفوا الا عندكم واحد الكاباسيتي نستمروا، نفكروا كاملين ونعطيو اقرب وقت المنتوج اللي غادي نمشيو به ونكملوا. لان انا معكم حاليا معكم نقلبوا لي سوليسيون ونتمناو الخير. هادشي اللي غادي نقول انا كيبقى لكم التدخلات ديالكم اللي عنده شي تدخل. دابا السي البشير سمعتي بالنسبه لكم يكون عندكم اجتماع داخلي غير الا كانت شي اضافات من اعضاء ديال المكتب باش الزملاء الاعلاميين يديروا. اذا كان شي اضافه من اعضاء المكتب المسير الى ما قلت ربما زيد شي نقطه ولا شي حاجه يكملوا. اما المسائل الداخليه من بعد نجتمعوا معها باش ننتقلوا الاسئله ديال الزملاء الاعلاميين. كيما هضره صح. غير واحد النقطه ما تفضلش فيها بالنسبه للبنيه التحتيه. الاضافات ديال كامل الزملاء من بعد ينتقلوا الاسئله ديال الاعلاميين. بالنسبه للبنيه التحتيه المشكل ديال ملعب البلديه اللي تطرق ليه الرئيس وكاين الملعب ديال الشباب والرياض. يعني ولا جينا نشوفوا جوج الملاعب في الناظور توصل عليهم واحد الغلاف مالي ديال يمكن مليار و200 ولا مليار و400 مليون في اطار البرنامج الوطني لنهوض كره القدم. الا اننا في كل المدن المغربيه هذه المشاريع تنجزوا وتسلموا
واستفدوا منهم الفرق باستثناء الناظور. الملاعب تسلموا، كاين الملعب البلدي تسلم البلديه، ملعب الشباب والرياضه تسلم الشباب والرياضه، والفرق المحليه اللي كتمارس كره القدم ما استفدتش من هذه الملاعب. وكاين مجموعه ديال المعوقات اللي مرتبطه بهذا الشيء. كاين مثلا في الشباب والرياضه العيدان، الصور الملعب، انعدام مستودعات الملابس. كاين كما عندنا الفيستير بالنسبه لمدرسه كره القدم ما فيهاش الماء، ما فيهاش الضوء، يعني كل هذا الشيء من مسببات ديال الازمه اللي كتعيشها ماشي كره الناظور انما كره القدم على الصعيد المحلي. هذه هي النقطه اللي بغيت نشير لها. لماذا الناظور هي الاستبناد؟ والنقطه الثالثه الاخيره بالنسبه للبنيه التحتيه، بالنسبه للمشروع ديال الوزاره، المشروع المالي ديال 2015 ديال الحكومه، كاين مشروع ديال بناء ملعب كره القدم اللي يتسع ب 15,000 متفرج. مازال ما شفناش، ما شافش يعني بقى هذا المشروع بقى غامض، ما عندناش حتى شي فكره عليه، رغم انه تطرق المشروع ديال الميزانيه تطرق له. السلام عليكم. شوفوا لنا على الفتح كاين حدايا راه هزنا الناس. تهضروا لي عن ديال السلوان والكلام وكذا، هضروا لنا على واش كاين شي فلوس ولا ما كاينش باش نسيروا هذه الفرقه هذه ولا نرميوها ولا ديال الرئيس، راه ماشي ديال الكره ولا ديال المي ولا ديال بالنسبه للملعب السابق واحد يديرها الفرق الأخرين في الشيء في الأجنة، هذه راها الفور، دونك هذه عندها الرتبة ديالها أكثر من الآخرين، هذه كيتحس ليها تكون هي الوجه الحقيقي كما قال الرئيس باش كنمشيو على برا كنلعبوا على برا كنشوفوا أوجه أخرى، كنشوفوا حاجة أخرى، لا في التيري لا في السبور ديال الدراري، لا حنا مقطعين ما عندناش الكار لو كان ما جابوش الرئيس برا يوسف مالو الخاص ما غاديش يكون عندنا، غادي نمشيو نحلو لا جرينا ولا نلعبوا على الراس. هذا هو اللي كنهضروا، راه ما عندناش، عندنا الماقر كتسالينا الفلوس، الريستورون كتسالينا الفلوس، المازوط ما كاينش، العالم الناس بعد العالم ما كتبقاش اش غادي ياكلوا، باقيين شحال واش هاد المدينه عندها شي مواليها ولا ما عندهاش؟ انا كنشوفهم راكبين طوموبيلات ما كاين الطوموبيله ديال 150 مليون 130 مليون في هاد المدينه هذه، بينما الوجه الحقيقي انا الا غادي ندير كومبلي كيسوا 300,000 فرنك بينما الدار ديالي ما مجيراش مزيان ما نديروش. الاول نشوف الرياضه، وهذه الرياضه هذه الرياضه ككل هي كتنفع اولادهم، ماشي انا ما عندي ما ندير الرياضه، ولكن ولادنا ككل واللي باش غادي يمشي يدير الاختراق ويدير كذا لا كيمشي يلعب التنس، يلعب الفوت، يلعب الهاند، يلعب الباسكيت، يلعب الريفي. حنا ما ساهمناش في المخدرات ولا في شي حاجه اخرى، حنا ساهمنا في الرياضه باش ننميو القدرات ديال ولادنا ديال ولاد الكل. هذا هو الهدف ديالنا. شنو هو الهدف ديالنا؟ كنخدموا سيدي عليه. الهدف ديالنا وهو نطلعوا الشباب ديالنا. هذا هو اللي كنشير به. وشكرا. قلتي لسيدي قاسم والناظور. التساؤل اللي كاين اشنو الفرق بين العامل ديال سيدي قاسم والعامل ديال الناظور؟ واش العامل ديال سيدي قاسم فيه كاين شي تفاوت في السلم سميتو
ولا من الوظيفي بين العامل ديالنا والعامل ديال سيدي قاسم، انا كنشوف ان السلطه المحليه الا ما عندهاش حلول، ما عندهاش لي سولوسيون اللي باش دار الفرقه ولا باش دار الاقليم، اشنو الدور ديالها؟ الا كاين العامل ديال الناظور كيدير الكرافات وسد عليه الباب، يمشي للرباط ولا يمشي يتقاعد ولا يمشي شي بلاصه، ما كاينش يبقى هنا ويسد الباب ويخلي المدينه تمشي في الهواء، لانه ما غاديش ما تسمحوا له. وكنحمل المسؤوليه ماشي ديال العامل، لانه حتى المجتمع المدني ساكت، المدينه راها واقفه. سميتو عمرنا ما شفت شي عامل كتمشي عنده كيقول لك يواسير حتى الغدا، يواسير حتى الغدا، يواسير حتى الغدا، وغنبقاو حنا ديما جالسين الغدا. الا ما عندوش سميتو الكاباسيتي انه باش يقول لنا ما عندوش فلوس، ولا قلنا لنا الوزير الاقليميه ما عنديش، ولكن على الاقل يفتح لنا شي باب، انه ما يمكنش انه كنسمعوا عامل ديال سيدي قاسم كيصرف ميزانيه للفرقه وهذا سد عليه الباب، انه كنظن انه كاين شي حلال، اما ان هذه الدوله كتسيب لنا غير الخرده ديال العمال والخرده ديال الموظفين ديال هذه المدينه باش يقضوها، اما شي حاجه كاينه في سميتو في هذه السلطه المحليه اللي كاينه في المدينه، انهم بغاو انه هذه المدينه تبقى هكا جوفاء، انه ما محركاش، اما انهم بغاو يشوهونا مع المدن الاخرين، انه حنا ما صدق لينا لا كرة القدم لا الهوند لا عدو الريفي لا ريكبي، ما عندنا حتى حاجه انه كنسعوا غير الحشيش والترابانو، انه خص هاد السلطه المخزنيه اللي كاينه في النظر تجاوب. على الاقل اذا كان هذا السيد العامل ما عنده شي حل يقول لي كتابه انه انا ما ندير حتى حاجه، يعني ما عنديش قدره، ولكن انه باش نشوفوا عمال ديال المدن الاخرين عندهم قيمه وعندهم لو فالور ديالهم في المدينه، وهذا يبقى يتفلى علينا، انه كنظن كاين شي علامه استفهام ولا كاين شي مشكل يمكن مقصود او غير مقصود. انا كنظن انه هو مشكل مقصود، لان هذه المدينه تاع المستوى الاعلامي كيبقاو ليها غير الحوايج اللي خايبين، وكنزيدوا انهم كيعتبروا انه الفاتح ولا الهلال ولا ما غاديش يبقى حتى شي فرقه في هذه المدينه. انا كنقول ولا كنحمل واحد المسؤوليه، ان ماشي ما غاديش نحمل المسؤوليه لمجلس البلدي انه جديد، على الاقل العامل يقول لنا شي حاجه واش عنده باش يعاون هذه المدينه، يفتح اليد ديالو جميع المكونات ديال المجتمع المدني وديال الرياضي وديال الفنانين وديال المثقفين في هذه المدينه. الا ما عندوش كنطالب انه يمشي بحالو ولا ما عارف يتبدل، ولا انه ما يمكنش انه 4 سنين المدينه غتبقى بحال هكا صابره ومجيفه على يد، لانه العمال اللي دازوا كانوا على الاقل كيتواصلوا، على الاقل كيفتحوا البيبان، على الاقل كيعطيك موعد وكيكمل معاك. ولكن بالنسبه لهذا العامل انا ما عرفت، ما لقيتش يعني ما لقيتش واش اللمسه ديالو واش عامل واش موظف ولا غير جاي تقاعد ولا جاي يريح. انه كنتمنى انه من الاعضاء ديال الفريق انه غادي تاخذوا شي خطوه، على الاقل تكون ماشي خطوه سعيده، على الاقل شي خطوه انها تكون ملموسه باش نبينوا الحقيقه ديال هذه السلطه المحليه اللي كاينه في المغرب. غادي نلقاو المؤسسات الاقتصاديه متواجده في النهار، ما متواجداش في الأمثلة ولا في الذكاء. بينما إلا مشيتي للرياضه فين هي مرتفعه ماشي في النهار، كاين المجاعه الرياضه في النهار، بس ما كايناش والبركه ما كايناش. وحنايا باش تحولوا على المؤسسات الاقتصاديه الكبرى، هذه الميناء، هذه السكه الحديديه، هذه الامراض، هذه المارشكه، المدينه جات على الحدود، الجمارك الى تدخلات، الى بغاو يدخلات، شتي اللي بغا يدخل من 100 درهم
شحال من مليون اللي كتدخل النهار دير مليون من دراهم من الرياضه اللوح كتدخل الميديا ها وها انت شفتي باش غتسير تلعبوا في الليغا تلعب في الليغا كاين واحد كما اسمح قلنا لي يا سيدي الرئيس واحد المره واحد عامل هنايا بلا بالفرنس سميتو 50 فوق الطوموبيل اللي بغا يدخل المليون وشحال له المليون اللي دخل هنايا دير هاد العام هذا يدير غير درهم ديروا غير درهم اللوح اللي بغا يدخل المليون ورفعوا ماشي مليون هذه غير مثال انا اقترحت على مجموعه ديال العمال الشركات ديال الاصفار دي كومباني ماريتيم ديال الباطو شحال كيدخلوا من المسافر الا زاد درهم في الديره انا عطيت له احصائيات واحد السيد عامل كان هنايا 4 مليون درهم سنويا يزيد درهم في الديره ويزيد 5 درهم في السياره قلت له دراسه يدخل 4 مليون درهم سنويا ما فيها والو اتفاقيات شراكه مع الشركات درهم درهم بالنسبه لي درهم اشهر 5 درهم 2000 درهم اللي كيخلصوا الحكومه حسينا عندهم 0.1% ماشتر ديال المكتب الوطني للصيد فهمتي داك ماشتر داك تيشري كيحل 0.1% مارسا مارو مازال في الباطو انت كتعرف شحال ما الناس كثير حسيمه دايرين بزيس اقليمي للرياضه الثقافه والرياضه هذا مشروع كان الاقتراح ديال الاستاذ الصبار كنا مشتاه مع السي العامل السابق مع السي العقل كنا بدينا في هذا المشروع ديال بزيس اقليمي الثقافه والرياضه هذا كيكون مجلس مع المؤسسه الاقتصاديه كون مجلس اقترحنا 50 سنتيم زياده في الكيلو ديال الحليب قلنا 2 دراهم مشروبات كحوليه سميتو في الاسماك كما قال لك سميتو في لي زاجونس دو فواياج ماريتيم كاين بزاف ديال النصوص ولكن اشنو هي كما قال السي يوسف ما كانش اراده عامل كيستقبلك كيتكلم عليك يقنعك بالاحاديث الدينيه ولا اخر يخرج من تما واش ماشي تصلي ولا ماشي تسير رياضه دونك وصلنا لواحد لا ليميت كما قلت لك بين الحسيمه الدور ديالها شنو هو الدور المجتمع المدني الحق يؤخذ ولا يعطى ولكن ماشي بالفوضى العقلانيه والثقافه والمطالب معقوله هنا واحد غادي ها هو واحد كيحشلو رجليه شنو نكونوا واقعيين وعندنا واحد الثقافه من اجل الدفاع عن المصلحه العامه الاقليميه وخاصه مدينه النهضه النهضه ما كيتكلم عليها احد ما كيدافع عليها احد ما كيقلب لها حد على حقها كلشي مزيانين كلشي طونكيل فين الطبقه المثقفه ديال مدينه الناظور فين هي اعيان ديال مدينه الناظور هي ما ديال الحاج رحموني الله يرحمه والزعيم واشلحي وهذو كانت الناظور كتمشى ولكن اليوم المدينه بدون اعيان مدينه بدون نخبه مدينه بدون رجل محوري لا نتكلم على الحسيمه عندنا 5 ولا 6 ديال الرجال شاد سون دي بيلي شادين المدينه كيمشيو المجتمع المدني حنا ما عندناش حنا عندنا جاليه ديال الخارج كتدخل لها السيد كتفرج كتقرا المواضيع كان يجي النهار كان ما كيعرفش كاع شبيه لحد ما يبني اسمح لي داك الجاليه تشارك شوف الجاليه ديال الحسيمه كتشارك قوه لا في الرياضه ولا في الثقافه ولا في المجتمع المدني الجاليه ديال الاقليم الناظور الناس الناظور عندنا طاقات عندنا امكانيات ماديه عندنا امكانيات ثقافيه عندنا الناس في المستوى في جميع المجالات ولكن ما كيشاركوش العيب فين كاين العيب في المجتمع المدني في الاعيان ديال المدينه في الناس المثقفون ديال المدينه ما تسناش العامل كما قال السي يوسف راه موظف كيتسنى فوقاش غيمشي بحال ولكن الناس ديال المدينه فين هما
الناس اللي غيزينوا هذا العميل هذا ينوض يخدم. الا شفنا سيدي قاسم راه موراه ناس كيحملوا المسؤوليه كيهرسوا عليه الباب، ولكن هذا ساد عليه ما يدق عليه حد، ما يتكلم مع حد. فين هما البرلمانيون ديالنا؟ اللي هما مسؤولون ديال المدينه واحد ما كاين. هو الواقع اللي غادي نقول لامسينو كنتكلموا على الرياضه في مدينه الناظور. الرياضه مدينه الناظور دابا نطلقوا الفتح الحين نطلقوها والله لا سول فيها واحد. اولا مزوانه شغيره ايوا جا ديك السنه خشن ديال النوار رحنا بعد القص تاعنا وهذه هي الامنيه ديالهم. الا كنا كندقوا عليهم مره في الاسبوع يقول مشى رمضاني مشاو المكتب ديال رمضاني ومشى الناس همينا. ولكن انا ديما كنقول لكم راه خص الجميع يتحمل المسؤوليه. الجميع يتحمل المسؤوليه. شحال من دكتور عندنا في الناظور، شحال من محامي، شحال من كونطار، شحال من ارشيتيك، شحال من الفارماسي، شحال من الريستورون، شحال من القهوه كيساهموا في المصلحه. واحد كيشوف عند الاخر وما كنديروا والو. عطيتو امثله ديال جوج المدن ولا ثلاثه المدن اللي قريبه لينا. الصراحه من خلال المعاينه اللي كنشوفوا لهاد جوج المدن، نعطيك الاكزومبل ديال بركان وحسيمه، يعني الناس ديالها سواء البرلمانيون ولا المجتمع المدني هما الناس اللي وصلوا هذا الفراقي ديال الكره ولا ديال الباسكيت ولا ديال الميادين كلها لهذه القمه اللي وصلوا ليها. علاش؟ لان كتضافر الجهود ديالهم وما كيحفروش كيف قال السي البشير واحد الاخر، يعني يد في يد، حيت كيبغيو يوصلوا شي حاجه كيوصلوها بلا بقاء وبالهدوء. حنا لا، يعني السيد العامل يمكن هنا في الاجتماع ديالنا ديال دابا غينوض السي البشير غيقول لك نمشيو عند السي العامل، غيجي السي واسف غيقول لك لا السيد نيس الصباح النهار ما ندوح غاس وكيسن خزاجه. يعني يمكن داك الاجتماع اللي كنا غنديرو مع السيد العامل ولا غنوصلوا له شي حاجه ولا غيكون تهديد يعني بطريقه سلميه يمكن غيتلغى. نفس النقطه غيجي شي واحد اخر غيقول لك نمشيو عند السيد رئيس المجلس الاقليمي، غيجي واحد اخر غيقول لك لا السيد النقار بدا يتعاون غجاه الجدان الكرام ولا وغاس نتحشى. يعني هذا هو بيت القصيد اللي كاين في هذه المدينه السعيده. يعني من خلال التجارب ديالنا اللي عشناها يعني في الميدان وفي المجتمع المدني، هذا هو يعني النقطه اللي كتفيض الكاس. لو كان الاخوان كلهم يعني منضمين والا بغينا نمشيو عند العامل كيف قال السي رشيد مراسله، ولكن كنحددوا له الوقت، ماشي وقتاش ما بغى يستقبلنا هو. يعني كتحدد له الوقت يعني يومين ثلاث ايام لان راك مزير. يعني ومن اخص اللي سمعت انا اليوم يمكن السي البشير قال لك جاو عنده 7 د اللعابه، يمكن انا سمعت واحد 3 د اللعابه طالبين وراقهم كاع بغاو يمشيو. 7 يعني انا سمعت 3 يعني سمعتها يعني اوصل 7. يعني باش غنلعبوا غدا خسرنا البارح عندنا 6 نقاط مكلاسين الرتبه 13 باش غنلعبوا غدا سواء لعبنا في الدريوج ولا لعبنا في سلوان. السي فتاح واحد النقطه يعني اشار ليها الصراحه والله العظيم انا بعض المرات حيت كنشوفوا حيت شفنا هذه اللجنه ديال الشباب والرياضه ديال الجامعه، والله يا خويا الاخواتي زعما ما تسالوا لي حلف الا بعض المرات تكون العين ديالي كتدمع. علاش؟ لان شفنا قرى ما كناش كنسمعوا عليهم، يعني قرى صغيره اليوم حيت مشاو ليهم الشن وتسلم الملعب ديالو بداو كيلعبوا فيه، وحنا باب اوروبا يعني تبارك الله مدينه بالمقومات ديالها الماديه والمعنويه والبشريه، يعني ما استطعنا نديروا والو. راه هذا هو المشكل. يعني هذا الشيء اللي خصو يخرج دابا من هذا الاجتماع هذا، يعني تحدد الاجتماع مع هاد الناس هادو ب3 مجلس اقليمي المجلس البلدي والعماله، يعني في ظرف وجيز. السيد العامل ما عطالكم والو، كاين سلطه اكثر منه اللي هي والي ديال الجهه الشرقيه لان كيمثل الجهه كلها يعني من بركان والناظور والحسيمه. واستسمع على هذا الكلمه وشكرا. وسامحني لان جبد يسمعوا ولا السي الرشيدي لان ديال الشباب والرياضه، لكن السيد العامل التزم واش غيدير كما نقولوا نقلوا ديال الحائط السوري ويدير مستودعات ملابس ويدير فيه مسائل اللي كتحول ممارسه ديال المقابلات الرسميه. الالتزام امام اللجنه ديال الجامعه الملكيه المغربيه لكره القدم في العماله قبل ما نمشيو للملعب. الى يومنا هذا
كيدير شي حاجه على ارض الواقع. الصباح انا اتصلت مع السي الحاج ابرو قلت له خصك تصيفط واحد الارساليه ديال التمكين للسيد العميد، لان الملعب راه مازال ما دار فيه حتى حاجه. الملعب اللي تحطت فيه ازيد من 7 مليون درهم، لان راه دابا راه هذاك غير بلاستيك، راه اي واحد غادي يلوح النار يلوح اي حاجه، لان ما كانش الحمايه ديالو، لان غير نبداو فيه التدريب ولا اي حاجه تبدا تما غادي يتعرض هذاك الملعب للاتلاف. ولكن السيد العميد تحمل المسؤوليه ديال الصور، ولكن الى يومنا هذا مازال ما اتخذ حتى شي قرار.